السلام عليكم ليكيب، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بيان. اونفا مع المراجعه النهائيه للباك، ما قربش، قاعد له واحد الشهر هكذا. دونك مرحبا بكم اذا راكم جداد، مرحبا بيا عندكم اليوم ان شاء الله. كيما درت لكم ديجا انونس في لاباج انستغرام بروف هدى ولا شان يوتيوب بروف هدى، قلت لكم اليوم ان شاء الله حندير لكم الكلمات المفتاحيه توجور تحضيرا للمراجعه النهائيه ايتو. غندير لكم في المراجعه النهائيه لا ريفيزيون فينال المادة الفرنسيه. قلت لكم توجور تشوفوها ايتو ان بونوس. واش حنديروا اليوم توجور مع تحضيرنا البكالوريا الباك 2020، ما قاعدش قد اللي فات. كوراج انا معاكم وبقوه ان شاء الله هكذا. دونك واش عندنا الوغ هنا عندنا اليوم ان شاء الله حنديروا الكلمات المفتاحيه، سافو دير لي مو كلي ومصطلحات لي تيرم، يعني لي مو ولا لي تيرم للنص التاريخي، لو تكست هيستوريك بلس لو تيمونياج لجميع الشعب. دونك اليوم عندكم الكلمات المفتاحيه والمصطلحات تاع لو بروميير بروجي اللي هو لو تكست هيستوريك بلس لو تيمونياج، باش تمتموا على شنو هو الهدف تاع لا فيديو. سي كوا سي انك تقدر تريبيري لو تكست هيستوريك وتقدر تفرزو من لو تكست ارغيومونتاتيف. تقدر تشوف كلمه تاع ريبيتيتيف اللي تعاود في لي باك من 2008 حتى 2010 اللي حنديرها لكم دوك ان شاء الله اذا كتب ربي. تتعاود تريبيري بلي فوالا واش هذا الكاتب واش راه حاب يقصد، فوالا لوتور واش راه حاب يقصد، فوالا لا كيسيون هذيك واش راه حاب يقصد منها، باش نجبد اكزاكتومون واش راه حاب وندي لا نوت كومبليت عليها ايتون دوني كو راني سويفي في باغيم لا نتحاسب عليه. دونك هاد العفايس داكور. دونك العفسه الاولى واش معناتها التكست فدير نص هيستوريك تاريخي، تكست هيستوريك داكور. تكست هيستوريك كيما فهمتكم ديجا ليكيب يهضر على من على لا غير هكذا. لا غير واش معناتها لا غير؟ فبدير الحرب ولا الثوره، الحرب ولا الثوره. ليبيراسيون، ليبيراسيون واش معناتها ليبيراسيون؟ يعني التحرير هكذا. ليبر فبدير احرار. ناسيونال شوفوا مليحه، ناسيونال يعني وطنيه. دونك اوتوماتيكمون النص التاريخي راه يهضر على لا غير دو ليبيراسيون ناسيونال، ثوره التحرير الوطنيه داكور. هادو هما المصطلحات اللي لازم تعرفهم. بون هذه العفسه الاولى. دوزيام عفسه وشنو هي ليكيب؟ دوزيام شوز وشنو هي؟ دوزيام شوز سيك لازم تعرف اوسي كو كاين مصطلح لازم تعرف ولازم تريبيري بالبيان اللي هو باردون اللي هو لو تيموانياج. واش لو تيموان قبل؟ واش معناتها لو تيموان؟ واش معناتها لو تيموانياج؟ تيموان محسوب شاهد عيان، تيموانياج محسوب شهاده تعمل تحت شاهد عيان داكور. زيد انكور كوم مصطلح كوم تيرم واش عندكم ليكيب؟ عندكم فيزي، لا فيزي كومونيكاتيف، لا فيزي كومونيكاتيف. ولا يقدر يقول لك لوبجيكتيف دو لوتور، يعني تلقاهم في الاسئله دو لوتور، لوبجيكتيف دو لوتور دو تكست، من هذاك لو تكست. واش معناتها؟ محسوب هدف الكاتب من النص داكور. هدف الكاتب من النص هذه واش معناتها؟ لا فيزي كومونيكاتيف ولا لوبجيكتيف دو لوتور دو تكست يعني هدف الكاتب من النص التاريخي، من النص التاريخي اللي عطاونا داكور. من النص التاريخي اللي عطاونا وشنو هو الهدف تاع الكاتب؟ سواء عندكم انفورمي لي ليكتور. واش معناتها انفورمي؟ يعني تمد انفورماسيون، تمد يعني اعطاء معلومه، اعطاء معلومه للقراء، سواء faire revivre des faits historiques. واش معناتها؟ يعني إحياء أحداث تاريخية للقراء اللي هما لي ليكتور، للقراء. ولا تقدر تانيك تقول faire revivre des événements historiques. واش معناتها؟ محسوب تانيك أحداث
تاريخية. راكم معايا؟ محسوب أحداث تاريخية. مصطلح واحد اخر ان اوتر تيرم ولا ان اوتر كلمه مفتاحيه باش تقدر تروبيري وتفهم بيان لو تكست هيستوريك، كي تلقى كلمه كولونيزاسيون فرانسيز. كولونيزاسيون فرانسيز واش معناتها؟ الاستعمار الفرنسي. كي تلقى كولونياليزم فرنسي محسوب المستعمر الفرنسي. راكم معايا؟ نزيدو كم اون اوتر كلمه مفتاحيه. عندنا باغ اكزومبل تلقاو كلمه لي مارتير. واش معناتها؟ لي مارتير يعني الشهداء، ولا تلقى لي مجاهدين. لي مجاهدين يعني الشهداء والمجاهدين. يعطي لك محسوب. واش محسوب؟ يعطي ان اوتر موكلي، يعطي لك ان بيرسوناج هيستوريك. واش معناتها بيرسوناج هيستوريك؟ ليكيب محسوب شخصيه تاريخيه ساهمت ولا شاركت في الثوره. داكوغ. نزيدو دوطخ مو كلي. واش نقدروا نقولوا ليكيب؟ نقدروا نقولوا تاني كنلقاوكم كلمه مفتاحيه هيستوريان. ان هيستوريان يعني مؤرخ. مؤرخ. تقدروا تلقاو تاني كلمه جورناليست. جورناليست يعني صحفي. تقدروا تلقاو كلمه باغ اكزومبل ايكريفان ولا اوتور. ça veut dire الكاتب. ça veut dire الكاتب. داكور. تقدروا تاني تلقاو باغ اكزومبل تلقاو هذا لو كونت روندو اوبجيكتيف. ما تخلعوش، محسوب تحليل مقال موضوعي. تقدروا تلقاو تانيك لو كونت روندو كريتيك يعني تحليل مقال ماشي موضوعي مي ذاتي. داكور. كريتيك vous allez critiquer يعني نقدي بلوتو. نقد ديزول نقدي. تحليل مقال نقدي. تقدروا لي كيف تاني تلقاو كلمه بريزون يعني نقول لك لوتور ايتيل بريزون محسوب حاضر. لوتور يعني موجود. تقدروا تلقاو تانيك ابسون. ça veut dire غائب. داكور يعني غير موجود. يقول لك l'auteur est-il présent dans le texte ولا l'auteur est-il absent dans le texte. justifie ta réponse. tu justifies ta réponse. كيفاش justifie؟ بكلمه subjectivité يعني subjectif يعني l'auteur est subjectif. واش معناتها؟ الكاتب ذاتي. ولا سوبجيكتيفيتي محسوب الذاتيه تاع الكاتب. فهمتوا كيفاه؟ ابخي عندكم اوبجيكتيفيتي مع كلمه اوبجيكتيف. l'auteur est objectif محسوب هنايا الكاتب موضوعي يعني absent. وهنايا الموضوعية objectivity ça veut dire الموضوعية. كي يقول لك l'auteur est objectif ça veut dire الكاتب راهو موضوعي. هادو كاع تلقاهم كلمات مفتاحيه في لو تكست ارغومونتاتيف. داكور ليكيب هذه هي. وكي يقولوا لكم جوستيفي
justifie ta réponse محسوب علل. تعلل من التكست، علل من النص، من التكست. داكوغ يقول لك علل محسوب علل من النص. ثاني تقدر تلقى كوم دوطخ مو كلي، كوم دوطخ كيما حنا نقولوا كلمات مفتاحيه اللي تعاونك باش تفهم هذاك لو تكست تاعك، وتكون ما تكونش اوت، تكون عندك يا ربي نقولوا 50% 40% من لي انفورماسيون، تكون اليز في الخدمه. داكوغ توجور انا مع المراجعه مع لا ريفيزيون فينال تاع الفرنسي. الوغ تلقى باغ اكزومبل لا فام يعني المراه. دي فوا تانيك تلقى le rôle de la femme يعني دور المرأة في الثورة التحريرية. هكذا تاني تلقى كلمة لي بومب، تلقى فيكتيم يعني الضحايا تاع الثورة، لي فيكتيم ضحايا. لي بومب باينه لي بومب. داكوغ راكو تعرف واش معناتها داك التقربيع تاع لي بومب واعر. لي بومب عندكم تانيك باغ اكزومبل تلقاو نقدروا نقولوا تانيك تلقاو قلت لكم لو رول دور المراه، لي بومب، فيكتيم. تلقاو لي دات ولا تلقاو لي بيريود. هكذا لي بيريود واش معناتها؟ تواريخ يعني دي بيريود هيستوريك ولا دي دات هيستوريك. التواريخ تقابلها لي زيفالمون هيستوريك. داكوغ لي زيفالمون هيستوريك. تانيك تلقاو ليكيب لي ليو. واش معناتها لي ليو؟ يعني مكان اللي صرات فيه الثوره. يا تلقاو لالجيري دي زاد، يا تلقاو لوروب ça veut dire français la France يعني تلقى الجزائر واللي مع لي 48 ولايه تاعها مع 48 ولايه تاعها، وتلقى فرنسا جماعه الحركه ايتو. داكوغ تلقى عندك فرنسا. عندكم ان مو استواريك اللي تقدروا تلقاوه في النص التاريخي المجال الاول. تقدروا تاني تلقاو في السوجي تاعكم ليكيب كيما قلت لكم كيسيون دو سينتاز تاع كيفاش يجيبوها لكم. يقول لك باغ اكزومبل كاسكو تو ان بونس، يقول لك هكاك كاسكو تو ان بونس، ولا يقدر يقول لك باغ اكزومبل دون ولا يقول لك دوني votre avis. عندهم كاع لي ميم سونس votre avis ولا opinion من هذاك النص التاريخي ولا من هذاك الدور ولا لا باغي تاع الفرنسا en 2 à 3 lignes. واش معناتها؟ يعني اعطي ولا مد الرأي الشخصي الرأي الشخصي في 2 إلى 3 أسطر. راكم معايا؟ تقدر ميم هذه كيسيون دو سانتاز، هذه تشمل لا كيسيون دو سانتاز. تقدر تانيك تلقى لا بارباري يعني دي موزا لا بارباري يعني الوحشيه، لا بارباري دو كولونياليزم فرونسي. تقدر تلقى باغ اكزومبل لا ميشونسوتي، لا تريستيس يعني التعاسه. داكوغ يعني دي مو ولا دي زادجيكتيف سوا بيجوراتيف سوا ميليوراتيف، دي زادجيكتيف ولا دي مو سوا بيجوراتيف سوا ميليوراتيف كونسيرنون هذاك النص التاريخي تاعكم. دونك هادو هما الكلمات اللي سي تقدر تلميتهم باش تقدروا تفهموا بيان الكلمات المفتاحيه وتقدروا تفهموا بيان كوم يفو تانيك النص التاريخي. نعاود نقراها لكم باش تفهموا بليه، باش نفكركم هكذاك مليح واحد يفكر لي زيلاف تاعو باش هكا كيتكل عليهم ولا نوت تكون شابه. هكذا قلنا تكست هيستوريك تكست محسوب نص، هيستوريك محسوب تاريخي، لا غير محسوب الثوره، ليبيراسيون سافو دير تحرير ولا ليبر سافو دير احرار. هكذاك ناسيونال سافو دير وطنيه، دونك لا غير دو ليبيراسيون ناسيونال. تلقاهم كاع هاد الكلمات. عندكم تانيك هنا شوفوا
تيموان محسوب شاهد عيان، تيموانياج يعني شهادة هذاك الشاهد العيان، لا فيزي كومونيكاتيف ولا لوبجيكتيف دو لوتور دو تكست محسوب هدف الكاتب من النص التاريخي، انفورمي لي ليكتور يعني اعطاء معلومة الى القراء، فار ريفيفر دي في هيستوريك يعني احياء احداث تاريخيه صارت في الباسي لينا حنا للقراء، دي زيفينمون هيستوريك واش معناتها محسوب احداث تاريخيه، كولونيزاسيون فرونساز يعني الاستعمار الفرنسي، كولونياليزم فرنسي يعني المستعمر الفرنسي، لي مارتير يعني شهداء، لي مجاهدين صافي المجاهدين، بيرسوناج هيستوريك يعني شخصيه تاريخيه ساهمت في الثوره. عندكم هنايا هيستوريان واش معناتها هيستوريان يعني مؤرخ، جورنالي سافو دير صحفي، اكريفان ولا اوتور سينونيم محسوب كاتب، كونت روندو اوبجيكتيف يعني تحليل مقال موضوعي، كونت روندو كريتيك تحليل مقال نقدي، بريزون محسوب alors كما قلت لكم présent حاضر موجود، absent ça veut dire غائب ça veut dire غير موجود، la subjectivité ça veut dire الذاتية تاع الكاتب، l'auteur est subjectif ça veut dire que الكاتب راهو ذاتي، objectivité ça veut dire الموضوعية، l'auteur est objectif ça veut dire الكاتب هذاك راهو موضوعي، كيقول لك justifie ça veut dire علل من النص. داكور بون نزيدو شويه. هنا عندك واش معناتها لا فام باينه على بالي بلي تعرفوها سيكل المراه، لو رول دو لا فام بوندون لا غير سافي دير دور المراه في الثوره. عندكم لي بومب، عندكم فيكتيم محسوب ضحايا تاع الثوره، لي دات لي بيريود سافي دير التواريخ تاع الاحداث التاريخيه، لي ليو سافي دير مكان، عندك الجيري دي زاد، لوروب افير، الجزائر اللي كانت ولايه وصرا فيها، وعندكم فرنسا لوروب اي لا فرانس. هنا كاسكو هنا كيسيون دو سانتاز كيقول لك كاسكو تو ان بونس ولا دوني فوتر افي اوبينيون اون 2 ا 3 لين محسوب اعطي الراي الشخصي تاعك في 2 الى 3 اسطر. لا بارباري سافي دير الوحشيه، لا تريسا سافي دير التعاسه. داكور دونك هادو هما غروسو مودو لي مو كلي ولا نقدروا نقولوا ميم الكلمات المفتاحيه اللي تعاونك باش تفتح لك لابيتي وتحل لك بيان لابيتي باش تقدر تفهم وتقرا النص تاعك تاع لو تكست هيستوريك لجميع الشعب. n'hésitez pas à me voir et poser vos questions sur la page Instagram Profuda, sur la chaîne YouTube Profuda, sur la page Facebook Les Atawa. وربي يوفقكم خاوتي ورانا تاقرين عليكم بالبزاف. معكم الى غايه نجاحكم وبقوه.